قال ليك شميشة تعلن عن توقف خدماتها في مطعم باب المنصور. اجي تشوفوا معايا التعليقات غادي يهرب لكم. هادي قالت ليها وشميشة والزمر غارجعي راه بيك كنعرف 6 ديال العشية. وليت عارفه شنو هي sauce béchamel. لالا شميشة رجعي لدوزيم دابا عندي باش نشري اللوز والقشده الطريه. هادي عاوتاني قالت لها رجعي راه ولا عندنا فران فيه 180 درجه. وهذا قال لها ما تنساش دي معاك حمام مريم ديالك. وهذا قال لها رجعي ولكن بلا القشده الطريه. واحد النهار الوالدة دارت واحد المسكوته ديالها كانت غادي تحرقنا. وهذه قالت لها وتا ولاو عندنا les épinards موجودين عاد هي اعتزلت. وهذه قالت لها غير رجعي دابا عرفت شنو هو الحليب المحلى المركز ياك. وفي هذا ال commentaire قالت لها الوحيدة اللي عمرنا سمعنا عليها شي خبر خايب حيت في مكانها المناسب. صراحة عندها الحق، المراة بلاصة الكوزينة. La place de la femme, c'est la cuisine. وهذه قالت لها انا ما عرفت ثمن ديك القشده حتى درت 20 عام، اكتشفت انها ما غالياش بزاف غير كنت كنتخلع منها. اما كريمة الطبخ كنديرها في les pâtes بلا ما نعرف راه هي. وفي هذا ال commentaire قال لها تعفرتي علينا ومشيتي لدبي وسمحتي فينا، الا بغيتي ترجعي لدوزام ما كاين لا قشده طرية لا كريم لا جينواز، سيري طيبي لينا الرفيسه العمية والكسكسو والدجاج والمرقه وحنا معاك المسامح كريم. وهذا قال لها قبل ما تمشي قولي لينا شنو هي sauce béchamel. وهذه قالت لها القشده الطريه مازال لحد الان ما عرفتش شنو هي. صراحة كاملين ما عرفناش شنو هي. ومولات هاد ال commentaire قالت لها شرينا الطراب الكهربائي غير رجعي قدمي لينا الوصفة.